Dale. كيبقى يقيسهم، غير يقيسهم. Fuera, fuera. اللي كداوى كنخليوها مرشومه من الفوق باش من بعد ما تلفناش. تبارك الله، ما شاء الله. السلام عليكم الاخوان، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. معكم ايوب من قناة تربيه الاغنام في اسبانيا. اليوم غتعيشوا معايا الروتين اللي كندوزوه كل نهار بخصوص الغنم الوالده. كما كتشوفوا هنايا، كاين واحد القطيع صغير ديال الغنم اللي والده معها الخرفان ديالها الصغار. هذه شوية من الغنم اللي كانت بزاف والده هنايا، ولكن اللي كيتباعوا الوليدات ديالها كنحيدوها. Donc حاليا هادشي اللي باقي لنا هنايا. غتعيشوا معنا واحد الروتين اللي كيدار في الصباح وفي العشية مع هاد الغنم. دابا غادي نحاولوا نخرجوا هاد الغنم هذه للمرعى. اليوم شوية كاينه الحراره، خرجناها شوية معطلة، حيت الا كانت الحرارة بزاف واخا تبغي تخرجها بكري ما كترعاش. كنفتحوا هاد الباب هادي هنايا، كنعزلوا الغنم النعاج، كنعزلوهم على الخرفان الصغار باش يخرجوا يرعاو. اما بالنسبة للخرفان الصغار فكنسدوا عليهم هنايا مع العلف ديال ال démarrage، راه هو عندهم ليها، من بعد نوريكم هاد التفاصيل. وخلاص الماكلة والماء بلا ما يرجعوا النعاج، باش عاوتاني كنفتحوا لهم وباش يرضعوا ولادهم. دابا نحاولوا، انا ما جبتش الكلاب باش نخرجهم بالكلاب، حيت normalement كنصيفط لهم الكلاب لهيها كيرجعوهم لي، باش انا كنخرجهم كنعزلهم من هذا الباب هادي. نحاول نخرجهم بلا كلاب، الا خرجوا مزيان، ما خرجوش غادي نجيب الكلاب باش نخرجوهم بسهولة اكثر. دابا غنسد هاد الباب هادي باش نجمعهم في هاد البلاصة هادي هنا، ومن بعد عاد نحاول نعزلهم. وحده راهي ناعسه ليها، هادي عندنا مرشومه، كان قاسها بوضالم وداويناها وراهي غادا كتحسن، نتمناو من الله تولي مزيان. الضرع ديالها راه هوايا، نتمنى من الله تولي مزيان، عاد من بعد نشوفها كيفاش ولات. اللي كداوى كنخليوها مرشومه من الفوق باش من بعد ما تلفناش. سكا سكا، نجمعوهم دابا لهي في هذاك القنت، عاد نعزلوهم ان شاء الله يا ربي. على الله يسروا معنا وبلا ما نجيبوا لهم الكلاب. اي سكا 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 سكا. هنايا العدد قليل حيت الاكثرية ديال الغنم حاليا طلعناها للجبل. من بعد دابا تشوفوا فيديو على هاد التفاصيل هادي. يعني القطيع الاكبر طلعناه للجبل، باقي هاد شوية هاد الوالده. ان شاء الله فاش يتبعوا الوليدات ديالها غادي تهز في الكاميو وتمشي حتى هي للجبل ان شاء الله. سكا سكا سكا. نفتحوا دابا هاد الباب ونحاولوا نخرجوه. ر سكا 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 ر. واقيلا نمشيو نجيبو لها الكلاب ونهنيو راسنا باش الامور تم دغيا دغيا. Normalement هاد الكحله هادي ديما كتخرج هي الاولى، الا خرجت هي هادي كلشي يتبع. سكا سكا ر، صافي هي كاملة هادشي. سكا سكا سكا. واخا خرجوا هادوك شوية ماشي مشكل، نحاول نعزل البقيه. سكا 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 سكا. ما بغاتش تخرج، نمشيو نجيبو لها الكلاب وتولي هضره وحده. انا مشيت جبت لها الكلب. Ven aquí. انا جبت لها الكلب هذا كيعسى على الكوري، هذا ما عنده علاقة بالغنم. Fuera fuera، بلاتي ورجع لك بلاتي. Fuera، ven aquí مورو، ven، ven aquí مورو. اجي ندخلو من هناش. دابا مي جبنا لهم الكلب تولي هضره واحدة اخرى ديك الساعة. مورو، ven aquí. Quieto, quieto, quieto. Ven aquí, ven, ven aquí. Moro, vete al río, vete al río. Dale, dale, Shh, dale. Fuera, fuera, Moro, fuera. دابا كاملة التمجيلة. ر ر سكا سكا سكا. Dale مورو. سكا كاملة جاية. دابا هاد الصغار هادو ما خصنيش نخليهم. Dale مورو. ر. دابا كاملة تخرج. والغلم هي هادي. راه هي الخرفان الصغار راهما معزولين ليها، خرجوا النعاج الكبار. Quieto مورو، quieto quieto. دابا خايفين من الكلب خارجين كيطيروا. دابا الفوق غنبقى نجيب لكم كلب مع البديه بلا ما نبقى نصدع راسي. هاد الصغار ما خصنيش نخليهم يدوزو. Fuera fuera. ¡Ey! ¡Fuera, Moro! Ven aquí, Moro. Quieto ahí, quieto. Moro, quieto ahí. كما كتشوفوا النعاج راهما خرجوا. نسدو على هادو، ندخلو هادو لهنايا نسدو عليهم ونمشيو نصيفطو النعاج تراه. Ven aquí, Moro. Fuera, fuera. هاد الكلاب هاد سمحوا لي. Fuera, fuera. هاد الخرفان الصغار ما كيبغيش يعض. داري كيبقى غير يقيسهم، غير يقيسهم. Fuera, fuera, fuera Moro. كيبقى غير يقيسهم. Fuera. اما النعاج الكبار كيعضهم. دابا هو اللي زوين في الكلاب ديال الراعي كيكونوا حافظين ال système. دابا هذا ما يعضوش، هادو ما يعضهمش، ولكن النعاج الكبار كيعضهم باش يخافوا منه. هادو غير كيقيسهم وصافي. Muy bien Moro, ven aquí, muy bien, muy bien الغزال. هاد الراسه ديال الكلاب هنا في اسبانيا معروفة باسم ال pastor vasco، كتنحدر من الجهة ديال شمال اسبانيا، الجهة ديال نافارا واقليم الباسك. اختصاصيه في رعي الاغنام، ما كتعرف حتى شي حاجة من غير الغنم. هادو دابا دخلوا هنا، كما كتشوفوا عندهم هاد الحديدة هادي هنا من التحت مفتوحة، هادي باش نقدروا الخرفان يدخلوا يخرجوا الصغار، ولكن النعاج ما يدخلوش حيت حاطين لهم العلف ديال ال démarrage لهيه كما كتشوفوا، محطوطة لهم الماكلة ديالهم. ودابا نعمر لهم حتى نخلي لهم هنا باش النعاج الكبار ما يدخلوش ياكلوا العلف ديال الخرفان الصغار. عليها كاينه هاد الحديدة مفتوحة هنا، ولكن دابا فاش كنعزلوهم ضروري غنسد عليهم بحديدة واحدة اخرى باش ما يخرجوش حتى يرجعوا ماوتهم ونخرجوهم انا ان شاء الله. دابا كما كتشوفوا هكا يقدروا يخرجوا ويدخلوا، ولكن هكا لا، تترجع الغنم من الرعا وعاد ان شاء الله نفتح لهم باش يرضعوا داكشي. Muy bien, muy bien guapo. جبتوها هو، ما جبتش بنته الصغيرة الا كتعلم. دابا شوية نمشي نطلقها حتى هي. هذه العائلة مجموعة، هذه مايا اللي كتلعب بزاف، بنت تشيكا وبنت مورو. مورو هاد السمية هادي راه اختصار ديال مورينو، حيت هو سميتو في الاصل مورينو. الاخوان الا كنتو وصلتوا معنا حتى لهنا في الفيديو، هذا كيعني انكم مهتمين بهذا القطاع ديال تربيه الاغنام. كنتمنى من الله تدعمونا بالاشتراك في القناة وديروا لنا j'aime في الفيديو، هادشي هذا كيحفزنا بزاف وكيخلينا نستمروا ان شاء الله يا ربي. كما كتعرفوا الاخوان، الخدمة ديال الغنم بصفة عامة صعيبة، صعيبة بزاف بلا كلاب، surtout الا كان عندك شي قطيع كبير. مازال هادو اللي كاينين دابا، هاد الوالدة هادي هادو غير شوية، ولكن القطيع الكبير اللي عندنا في الجبل هذاك راه ما شاء الله، هذاك بعدا بلا كلاب راه ما تقدرش عليهم. انتم شفتوا غير في العزيل دابا بالكلب ما درناش دقيقة د المكانة، ولكن بلا كلب تما بقيتي معاه normalement. دابا كاين الريح، ما عرفتش واش كتسمعوني مزيان. Normalement غادي يهبطوا لهاد الجهة هادي يشربوا الماء مزيان ويمشيو يرعاو. راه كاينه الحصيده، كاينه السبوله، كاينه الربيع، كاين كلشي، ما كيعذبوناش. هاد الغنم الوالدة اللي زوين فيها ما كتعذبناش، كتمشي ترعى تشبع وكترجع لعند ولادها. اذا الخرفان الصغار الاخوان كما كتشوفوا احنا جمعناهم هنا باش ما يخرجوش كاع. هذا ماشي ديال هاد الولادة هادي، هذا غير معطوب شي شوية داويناه وجالس مع هاد الخرفان هذا، اما normalement ماشي ديال هاد الولاد. البقية هادو هادشي اللي بقى شوية اللي مازال ما تباعش من هاد الولادة. كما كتشوفوا هنا راه عندهم العلف ديال ال démarrage، تعلموا يعلفوا ما شاء الله. العلف ديالهم هو هذا اللي كنستعملوا لهم، راهما ولفوا عليه. وكاينه الماكلة وغادي نجيب لهم سطوله ديال الماء دابا. Normalement حنا عندنا الماء كلشي اوتوماتيك هنايا، كما كتشوفوا هنايا راه كاينه هادو الشرابات ديال الماء automatique، وال système اولا l'installation ديال الماء راه داير بالكوري كامل، وكاينه الشرابات في كاع القنات. ولكن المشكل حاليا هو انه برا عندهم مشكل في واحد القنوات ديال الماء خصهم تيصلحوه، عليها الماء ما عندناش في الكوري. وكنستعملوا سيتيرنات ديال الماء هذوك اللي كتشوفوهم في القنت لهيه، كنشربوا بهم الخرفان فاش كيكونوا هنا، اما في الغالب هما كيشربوا برا بلا ما يصلحوا لنا المشكل، وان شاء الله يولي الماء في الكوري كي بحال العادة. Muy bien Moro, muy bien, muy bien, muy bien. السبع هذا السبع بلا هذا مشكل. سبحان الله الاخوان، الا لاحظتوا هاد الخرفان الكحل الصغار كاملين عندهم الزنطيط اولا التابع، كل منطقة وشنو كيسميوه، ولا الديل، عندهم الزنطيط ابيض والراس كحل. كاع هاد الصغار هادو الكحل، هانت عفوا الراس ابيض، الزنطيط ابيض والراس ابيض، حتى هذا هو الزنطيط ابيض والراس ابيض، هذاك راه هو كذلك الزنطيط ابيض والراس ابيض، كاملين نفس الشيء. سبحان الله، تقول كاملين ولاد نفس الفحل. صافي راه خدمتك سالات، مالك اصاحبي؟ هذا كيحماق على الغلم، فين ما مشات الغلم خصو يكون معاه. سبحان الله، هاد السلالة هادي بعدا بالضبط تقدر تقول خلقات الغلم. دابا نمشي نعمر لهم الماء ان شاء الله. الشرابات هادو راه موجودين، راه كيتباعوا في المغرب، دابا راه خاويين من الماء، راه كيتباعوا في المغرب، اللي بغى يشريهم في المغرب راه كاينين، كيخدموا اوتوماتيك، عندهم هاد اللعيبة هادي هنا، فاش كيعمر بالماء هادي كتبقى طالعه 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 حتى فاش كتوصل حتى للفوق، بسبب ارتفاع ديال المستوى ديال الماء كيتسد، فاش كيشربوا منها كتبقى تهبط تهبط، عاوتاني كتفتح وكيبدا يخرج الماء من هنايا. ال système صراحة زوين، كيسهل الخدمة بالنسبة للناس اللي عندهم الماء واصل للكوري. صافي كتغطى هكا باش الخرفان الصغار ما يأذيوهاش. هذا السطل الاول، ونزيدوهم 3 ديال السطوله وحدين اخرين، نخليهم لهم هنا بلا ما يرجعوا مواتهم. اذا هادو هما الخرفان الصغار الاخوان، بزاف منهم كما قلت لكم déjà تباعوا، وبزاف منهم هنا دابا راه كبروا شوية، يعني وصلوا لواحد الحجم ديال البيع، ولكن كاين شي وحدين اللي تزادوا هما الاخاره باقيين شوية صغار، حتى هما نصبروا معاهم حتى يكبروا شوية ان شاء الله ويتباعوا. هنايا الخرفان كنبيعوهم على 40 45 يوم maximum، كاع شهرين كيتباعوا كاع الخرفان، يعني كنبيعوهم صغار، حيت هنايا الاسبان كيعجبهم الخروف ياكلوه باقي فتي باقي صغير، او لا فات شوية في السن كيتباع لصحاب التسمين باش كيمشي للمكزارات وداك الشيء من بعد. هذه كمعلومه باش تعرفوها على البيع ديال الخرفان هنايا. وبالنسبة للطريقة ديال البيع، راه كيجي الكاميو حتى الكوري هنايا، كيعزل الخرفان اللي مناسبينو كياخذهم، واللي باقيين صغار عاوتاني كنعاودو نكملوا معاهم الخدمة حتى عاوتاني من بعد فاش كنشوفوهم وجدوا شوية كيرجع الكاميو وكيعاود ياخذ حتى كيتسالى كلشي. هذا الكلب الكبير اللي عندنا هنا كما كتشوفوا من سلالة الماستين، هذا ماشي surtout هذا بالضبط ماشي ديال الرعاه ديال الغنم، هذا دايرينه غير في الكوري، حاضي الكوري من اي واحد جا لا قدر الله ولا شي حاجة، يعني à part الكاميرات اللي كاينين ضروري الكلب خصو يكون حاضر، يعني من الثعلب او لا الديب لا بغى يجي للكوري. بالنسبة لهاد السلالة هادي كتخدم حتى الغلم، ولكن هاد اللون كحل كتخاف منه الغلم. عندنا كلاب وحدين اخرين نفس هاد السلالة هادي بويض عايشين وسط الغلم، يعني فيما مشات الغلم كيكونوا معاها، منها كيحرسوها من الدياب والثعالب، ومنها الغلم مولفاهم. تبارك الله ما شاء الله. ها هو حطيت له الماكلة ديالو، دابا ما يعقلش عليك، دابا مشغول. حتى نتوما انا نحط لكم الماكلة ان شاء الله. هذا مورو، وهادي تشيكا بنتو ولكن مراتو، حيت جايبه من وليدات، راه هما كيطلعوا كيكبروا ان شاء الله حتى يوجدوا شوية ونوريوهم لكم ان شاء الله يا ربي. الغلم هي عاد رجعت الاخوان، كما كتشوفوا 11:30 الليل دابا تقريبا، وهي عاد رجعت حيت خرجت معطلة بزاف. دابا نفتحوا لها الدخول عند ولادها حتى الغدا في الصباح ان شاء الله. هادشي اللي كاين بالنسبة لهذا الفيديو الشباب، نتمنى من الله ما تبخلوش علينا بالمتابعة الا كيعجبكم هذا المحتوى، ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. تحياتي.